سلام، اليوم درت شطيطحة دجاج وحبيت نبارطاجيها معاكم. Allez، بسم الله نبدا. شوفوا، هنا راني دايرة الزيت تسخن باش نجو نديرو هذاك الدجاج. شوفوا هاي اللي كيسخنت، نجي نديرو الدجاج. انا هاد الدجاج congelé، كنت نقياتو ودراتو في congélateur، خلوها تقلى. نجو نديرو الدرسه. Donc هنا درت هكايا الثوم، ندير موالفة عكري، شوية راس الحانوت، شوية فلفل، هذا شوية فلفل كحل، شوية برك ماشي بزاف، والملح. نكمل ونعاود لكم. ما نشوفوا هاوليك هذاك الثوم بعد ما درستها، وهنايا راني دايرة حبه طوماطيش صغيرة بزاف رابيتها. شوفوا، بعد ما تقلى هذاك الدجاج نجو نديرو هذيك الدرسه هذيك. ندخلها كامل باش تطيب، تتقلى مع الدجاج وتطلق البنه. هنايا جبت شوية tomate concentrée، يعني حنديرها معاها تتقلى. ولا عندكم كوكوط كبيرة على هذه تقدروا ديروا فيها، parce que هذه ضيقه بزاف. ولا عندكم طنجره ديروا فيها. انا كنت مزروبه، c'est pour ça درت فيها. نجو نديرو هذيك الطوماطيش اللي كنت رابيتها، هذه vraiment حبه صغيرة. نزيد ندير شوية حميصه. Bon، حميصه نديرها كي نروح نمرق، parce que الحميصه تاعي انا طايبه نص طياب وحنغلق لها la cocotte باش ما تفتتليش الحميصه. راني دايرة هنايا كمية قليله parce que deux personnes برك، ماناش غاشي في الدار، c'est pour ça. خلوها تتقلى. نجي ندير الحميصه، نجي ندير شوية قرفه على راس المغرفه هايك، شوفوا déjà كيفاش ولات، شوفوا la sauce كيفاش راهي. تقدري ديريها بلا ما تغلقي لها la cocotte، انا راني مزروبه حنديرها في la cocotte هكا. دوك نزيدها واحد 2 دقائق هكاك ونمرق، مرق بالماء سخون. هاليك شوفوا بعد ما تقلات برك نصح، c'est bon. تشلت قبل هذاك المهراس بالماء سخون. نزيد شوية هذا كامل مسخون. بسم الله، c'est bon. بس ما تغطى الدجاج برك باش يطيب. زيد النار حتى تبدا نشوفها تغلي باش نغلق لها la cocotte. نديرها في كوكوط كبيرة شوية، ما كنتش على بالي بلي الدجاج كبير هكا، parce que دايرة في بالي ندير غير deux cuisses، après بغيتهم كبار. حنا كنشوفوها بدات تغلي نجي نغلق لها. تقدري، قلت لك تقدري ديريها بلا la cocotte، تخليها طيب بعقلها. انايا راني مزروبه. هكا راني غلقت لها ودرت لها الصفاره وخليتها طيب. شوفوا هاي لك نحلها قدامكم، لقيت فيها مازال ماء نخليها، oui فيها بزاف الماء. شوف قبل ولا طاب لي الدجاج، oui الدجاج طايب. دوك نزيد نخليها تغلى شوية باش المرقه هذيك تشرب. هكا نكمل نخليها تشرب لي شوية. هايليك شوفوا دوكا c'est bon نقدروا نطفيلها. هكا راهي طايبه. هذا هو الشكل النهائي تاع الشطحه تاعي تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم، نلتقي فيديو اخر ان شاء الله. شهيتكم في الجنة، bye bye. ما تنساش تخلي j'aime و abonner ولا حبيتي. Bye. هذا هو الشكل النهائي. شيت حاجة جت الله الله، نتمنى تجربوها. نقولكم مع السلامة، نلتقي فيديو آخر إن شاء الله. شهيتكم في الجنة، bye bye.